السلام عليكم الاخوات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحة؟ بخير؟ الله يحفظنا ويحفظكم، الله يدخل عليكم هذه السنة بالصحة والسلامة والهنا ان شاء الله. نتمنى ربي ان شاء الله يعطيكم داكشي اللي تمنيتو. توحشتكم بزاف، يعني ظروف المرض ما خلتنيش نبقى نصور، ونتمنىكم ان شاء الله تشاهدوا هاد الفيديوهات اللي غندير معاكم وتدعموني في قناتي. ونتمنى الله اللي بغى شي حاجة ربي يعطيها ليه، اللي ان شاء الله ما عندوش وليدات الله يعطيهم ليه، الله يجيب ليه وليدات يكونوا صالحين. اللي ما مزوجاش يا ربي ولا ما مزوجش يجيب لها ربي زوجه صالحه ولا زوج صالح. وكلكم الله يعطيكم الصحة والله يعطيكم البركة والعافية، ويدخل عليكم هذا العام بالصحة والسلامة والهنا. ونتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نشارك معكم واحد التقضيه، يعني على حسب هاد الغلا وهاد الشيء اللي كاين، راه يعني ما شاء الله وصافي. اي حاجة حطيتي يدك عليها الا وكتصيبيها، ما كتقدريش يعني الله يحسن عوان اللي ما عندوش ويحسن عوان اللي ما خدامش. وكنتمنى الله سبحانه وتعالى يمن علينا ويجيب لنا شي شتيوه تكون زوينة ويكون عام ان شاء الله يكون مزيان. دابا بغيت نشارك معكم هاد التقضيه ديال الخضرة ونشارك التقضيه ديال الدجاج. المهم تبعوا معايا داكشي اللي غنديرو، راه غنشاركو معكم. المهم هاد التقضيه هانتوما كتشوفوا هنايا، هنا البصله، ها بطاطا، مطيشه، ها الباربه. انا جبت داكشي اللي خاصني واللي عندي راه ما جبتوش. هنا الربيع، هنايا النعناع، هنا ها خيزو، ها الفلفله، ها هو الدنجال، هنايا عندي الخيار. هانتوما كتشوفوا هاد التقضيه ديال الخضر راه ب 54 درهم، 54 درهم. فيها هاد جوج قبطات ديال الباربه ب100 ريال، وفيها هاد الحزمات ديال الربيع 4 ب4 دراهم. هنايا هو الربيع، وهنايا عندي النعناع حتى هو جبت 3 ديال الدراهم. ونرجع معكم من هنا. هانتوما كتشوفوا هنا عندي كيلو ديال البصله ب120 ريال، 6 دراهم. وهنا عندي 2 كيلو ونص ديال البطاطا ثمن 4 دراهم، ب10 ديال الدراهم. هنا عندي مطيشه دايرة 8 ديال الدراهم، هاد الرقيوقه خديت غير هاد الرقيوقه 8 ديال الدراهم كيلو. هنا في البطاطا عندي 2 كيلو ونص ب10 ديال الدراهم، ديال 4 دراهم الكيلو. وهنا عندي 2 كيلو ديال الخيزو ثمن 4 دراهم، تا هو دايرة يعني 8 ديال الدراهم. وهاد القبيطه ديال الخرشف هانتوما كتشوفوها، يعني قبطه زوينة بركة ما بيهاش، ولكن دايرة 6 ديال الدراهم. يعني كلشي غالي، ما كاينش حاجة تحط على يدك. هنا عندي الفلفله دايرة 4 ديال الدراهم، وكاين اللي داير لها 5 ديال الدراهم. هذه اللي فيها الفلفله حمراء وخضراء، هنا راه مخلطاها انايا. هنايا عندي الدنجال، ها هو هنايا كيلو ديال الدنجال ب4 ديال الدراهم. وهنايا عندي نص كيلو ديال الخيار ديال 8 ديال الدراهم، خديت غير نص كيلو ب4 ديال الدراهم. يعني هذه هي الخضرة اللي خديت بديك 54 درهم. هانتوما كتشوفوا، يعني ما جبتش اللوبيا عندي، ما جبتش داك سميتو القرعة الخضراء ما جبتهاش عندي. الحاجة اللي عندي المهم ما جبتهاش، جبت غير هادشي اللي خاصني، قلت نشاركو معاكم. كتشوفوا البطاطا راه شوية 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 هبطات، ما بقاتش كاينه الحمراء، كاين هادي، كاينين جديدة دايرة 4 ديال الدراهم. البصله ما مقاداش، كاين اللي داير ليها 6 دراهم، كاين اللي داير 5 ديال الدراهم، كاين اللي داير لها غير 3 ديال الدراهم، ولكن ما كتكونش زوينة، كتكون من الوسط يعني خايبة خامجه. والخيار داير 10 ديال الدراهم، وكاين اللي داير ليها 8 ديال الدراهم. الدنجال كاين اللي داير 5 ديال الدراهم، 6 دراهم، والفلفله، وكاين اللي داير 4 ديال الدراهم. كاين كل واحد وشنو داير. هنا خيزو حتى هو كيديروا ليه 5 ديال الدراهم، 6 ديال الدراهم. المهم كاين اللي داير 4 دراهم، ها هو جديد. وهنايا مطيشه راه بلا ما نهضر عليها، السلطانه ديال الخضر بلا ما نهضروا عليها، ما نهضروش على الجلبانه، ما نهضروش على اللوبيا، ما نهضروش على الشيفرون، على البسباس، يعني فيهم غير العواد داكشي اللي شايط منهم ودايرين ليهم الثمن. المهم انا عندي شي حاجة. عندي اللوبيا وعندي شي حاجات اخرين. الجلبانه جبتها، جبت كيلو درتو في الغدا، ما خليتوش وما مشاركش مع هاد الخضر، يعني ماشي الثمن ديالو ديال هاد الخضر. نتمنىكم ان شاء الله تبعوا معايا داكشي اللي غندير. هذه هي الخضرة اللي شاركت معاكم، وباقي لي الدجاج حتى هو راه غنشاركو معاكم ان شاء الله. ونتمنى ان شاء الله تنتوما واش عندكم الغلا ولا ما عندكمش بحال هذا الشيء اللي عندنا حنايا. حنا كنقولوا شوية يعني ترخفات الوقت على قبل، راه كانت غالية بزاف. تنتمنى لكم الصحة والسلامة يا ربي، والمهم تبعوا معايا. دابا الاخوات هذا هو الدجاج اللي قلت لكم انا غادا اللي شريته نصوروا معاكم، غنشاركوا معاكم ان شاء الله. هنا خديت 3 ديال الدجاجات، نتوما كتشوفوا خديت 3 ديال الدجاجات يعني كبارين، 2.5 كيلو، كاينه اللي فيها 2.5 كيلو، هما ب3. دير 340 ريال. انا خديتهم ب3، خديتهم ب 175 درهم، يعني 3500 ريال باش خديتهم. هذه قطعها على جوج حيت قلت لي بغيت نديرها في الفران، ها هي بحال هكا. وهنايا هادو غادا نقطعهم. الدجاج باقي غالي، واخا دير لك دير 340 ريال للكيلو، غالي شوية، ولكن المهم ناقص شوية، ماشي غالي، ولكن يعني هو ملي كيفوت 280 يعني 300 راه كيكون غالي. المهم انا خديت منهم هاد 3 ديال الطيور، بقى ما تقديت لا لحم لا حوت لا والو، غير هاد 3 ديال الطيور. وبغيت نقول لكم زعما راه يعني بنادم راه يمشي على قد الحال وصافي. راه خديت 3 ديال الطيور، ان شاء الله نزيد شوية ديال اللحم وشوية الحوت وشوية ديال التقاليه ان شاء الله، نشاركهم حتى هما معاكم. المهم هادو دابا انا خديتهم، انا غنقطعهم ان شاء الله ونعاود نرجع معاكم. دابا الاخوات انا دابا قطعت الدجاج، نحط لي الفخيضات هادو. وهنايا انايا ما لقيتش اللي صورني، يلاه جات بنتي كتصورني. وهاد الصدر ها هو فرقته بحال هكا، كندير ليه بحال هاد الطريقة هكا. راني مشاركة معكم في القناة كيفاش كنقطع الدجاج. ها نتوما تبارك الله الدجاج اللي قلت لكم انا غنحيد هاد الجلدة. الدجاج اللي قلت لكم راه تبارك الله كبير، يعني راه بالنسبة للثمن اللي كان الاول، يعني راه كنتي كتجيبي الدجاج ما فيه والو تتشريه بالثمن. دابا تبارك الله هادو راه تبارك الله 175 درهم ب3، يعني راهم ثمن شوية، ماشي غنقول لكم. هانتوما كتشوفوا الدجاج كبير، ها شوفي غير النص دابا تبارك الله. اللي انا باغا نديرو في الفران هو قسم هاد الدجاجة لهكا، هانتوما كتشوفوا ها هي، يعني تبارك الله انتم كتشوفوا غير الصدر ديالها قداش. دابا انا غنكمل التقطاع ونرجع معكم ان شاء الله، نوريكم كيفاش غنحافظ عليه، كيفاش غنديرو في الفريكو. هانتوما الاخوات انا دابا هذاك الدجاج انا قطعته هنايا، هانتوما كتشوفوا هادو راه الفخيضات ها هما، درت كل جوج بوحدهم حيت كبارين تبارك الله. الا بغيت نديرهم في الفران ولا نديرهم في الطاجين غيجيوني زوينين. انا درتهم هنايا في هاد هنايا درت الفخيضات، وهنا درت حيت 3 ديال الدجاجات، انا خليت النصوص الاخرين ما خليتش ليهم الفخيضات حيت غير الجوج. هنايا هذا هنايا اللحم ديال الصدر انا قطعته ونقصته من دوك الصدور راهما كبارين، انا درتو هنايا الا بغيت نديرو لشي حاجة. وهنايا قلت لك كاين الفخيضات، هذا الصدر ديال ها هو تبارك الله، واخا كتقطعي منه تبارك الله كبير. انا درتو هنايا الصدر ديال الدجاج، وهنايا حتى هو صدر ديال الدجاج. هنايا صدر ديال الدجاج وهنا صدر ديال الدجاج، حيت كل دجاجه يعني قسمتها على جوج الصدر ديالها، يعني نص نص نص. ها هو يا شفتو هنا زدت عليه هاد العنيقات، هاد الجنيوحات هنا جوج جوج. وهنايا خديت هذاك اللحم ديال قطعت، نقصت من داك الصدر فيه اللحم بزاف، ها هو شوف قطعت منه هنايا اللحم، ها هو درت شي فوق شي هيا. المهم هذا هو التقطيع ديالي، بغيت نشارك معكم كيفاش كنقطع الدجاج وكيفاش كندير ليه الا بغيت نديرو في الثلاجة. هكا انا بغيت نديرو للطاجين، بغيت نديرو لشي حاجة. وهنايا هما دوك النصوصه الدجاجة اللي قلت لك قسمها ليا على باش نديرها في الفران. ها هما يا جوج نصوصه، هما كتشوفوا كل نص تبارك الله قداش. ها هما درتهم في السلوفان حيت هاد ما غاديش يهزوهم ليا هادو ديال اللحم، ما غيهزوهمش ليا. هنا عندي دوك الظهوره ديال الدجاج، هادو الا بغينا نديروهم في الصوبه ولا نديروهم في المقارونيه ولا شي حاجة. وهنايا هاد القنيصات ها همايا قسمتهم شوية من الوسط، ما خليتهمش معقودين هكا، كتكون شوية مقعبه. وهاد القليبات هما فتحتهم حتى هما وحيت منهم داك الدم اللي كيكون وسط منهم. وهاد الكبيدات كل واحد لاش بغاهم غيديرهم، انا غير شاركتهم معاكم هانتوما كتشوفوا يعني الطريقة ديالتي. هاد الظهوره راني عاودت لكم كيفاش نديروا ليهم. وهذا هو يعني هذا هو الاخر ديال الدجاج. هانتوما تبارك الله 3 ديال الدجاجات شاركتهم معاكم، اللي يعني كاينين بعض البنات ما تيعرفوش يعني كيفاش غيصايبوا الدجاج. حنا راه واخا هاد الدجاج دابا راه حنا مازال ان شاء الله دايرة 350 درهم يعني نشري به الدجاج واللحم، شوية اللحم وشوية ديال التقليه والحوت وداك الشيء. انا خديت دابا 3500، بقات 3500 ان شاء الله غنجيب بها الباقي. وهانتوما كتشوفوا معايا، هانتوما كتشوفوا يعني تبارك الله ما شاء الله راه فيهم الخير والخمير، يعني ماشي شي حاجة شي شوية كما كيمشي بنادم يجيب شوية عند مول الدجاج، ما كتعرفي الدجاج لا ميت ولا حي ولا حتى شي حاجة كيفاش كيديروا ليه ما عرفت. انت تبارك الله كتشوفي هاد الدجاجات كبار غير النصوصه ديالهم قداش. دابا غنحاول ندير ليهم السلوفان وان شاء الله نديرهم في الفريغو ان شاء الله. حتى لا بغيت نطيب شي طويجنات ولا شي حاجة نشاركهم معكم ان شاء الله. ولا عجبكم هذا الفيديو وهاد الطريقة ديالي في التقسيم ديال الدجاج والتقطاع ديالو، راني فايته دايرة ان شاء الله دايرة داكشي ديال 300 درهم في القناة ديال الدجاج والحوت واللحم وداكشي اللي كنشريوه. ودابا الوقت راه غلات وما بقاتش دابا تقدك لا 300 درهم ولا 500 درهم لا في اللحم لا في الدجاج. المهم مع بنادم راه كيعدي ان شاء الله، ونطلبوا الله سبحانه وتعالى يعطينا الرخاء من عنده ويجيب لنا شي عام زين. ونتمنى لكم ان شاء الله الخير والتيسير، واللي يتمنى شي حاجة الله يعطيها ليه. وشاركوا في قناتي ما تنساونيش من الاشتراك ديالكم، ودعوا معايا بالشفاء. الله يجازيكم بخير، والله يشافي كل من هو مريض، ويشافي كل من هو ان شاء الله ضراه شي حاجة ولا مهرس ولا وقع له شي حاجة، الله يشافيه ويعافيه. ونتمنى لكم الخير، والسلام عليكم ورحمة الله.